يلا خارج من ال brico cash، كانت خسرت لي هاد ال pièce هادي البيضة ديال la chasse d'eau. الساعة قالوا لي انه خاصك تشري ال système كامل flotteur. نمشيو نركبوه نشوف واش تخدم ولا لا. هيا بينا. ال système القديم اللي خاسر هو هذا، غادي نحيدو ونديرو في بلاصتو جديد. طريقه سهله. هو هذا ال flotteur اللي كان خاسر. système جديد هو هذا. voilà، عاطين مع les accessoires ديالو، عاطين مع كلشي. هذا ال réglage ديال الماء على حساب كطلع وتهبط على حساب هذا واش بغيتي يعمر بزاف ولا شوية. المهم غادي نركبو ان شاء الله ونشوف. هذه هي اللي كانت خسرت ليا، هذه مابقاتش كتخرج ليا الماء على هاد ال pièce الصغيرة. صدقنا مبدلين كلشي، ماشي مشكل. فين نديرو هذا هنا يشد بلاصتو، ساهل في التركيب. ال joint هذا مات ليا، غادي نمشي نجيب واحد جديد. الجوانات ها هما، جوانات حلال ما كيخطاونيش هادو، ديما كنستعمل. نطلقوا الماء دابا. انا دابا كنشوف ال réglage اللي خاصني، كنلعب هاد اللعيبة هادي. voilà، نتسنى غير يطلع حتى لهنا وندير ليه ال réglage ديالو باش ما يعمرش ليا تاني بزاف ديال الماء. المهم الحمد لله تمت العملية بنجاح. ها هي اللعيبة ركبناها، دابا كنتيريو la chasse d'eau. ها هو كيخدم ناضي كناضي، كيحبس بوحدو. ما كانش كيبغي يخدم ليا، وملي كنت كنريغلي ما كانش باغي يحبس، خسر ليه ال mécanisme ديالو. واحد القضية مهمة ضروري ديرها ملي تبريكولي، ولا ديرها غير مرة مرة باش تشوف واش الماء كيخرج لك ولا لا. كتجي كتمسح هاد البلاصة مزيان وكتشد شي papier ولا كدير يدك وكدير ليها بحال هكا. voilà، الا كان شي fuite ولا شي حاجة راه كيبان لك هنا الماء كيسرد هاد البلاصة. المهم داكشي ناضي كان. الحمد لله درنا ال bricole. دابا كون جبت معلم وقلت ليه صوب ليا، شحال يقول لي؟ القليل يقول لي 100 اورو déplacement اللعيبات وهادي والبياسه. المهم هاد الصباح هذا ربحت 100 اورو. بسم الله. هذا الله.